السلام عليكم. بفيديو اليوم رح نعمل بيتي فور الأبيض وبيتي فور الشوكولاتة. من خلال الشرح رح أقلكن كيف تحصلوا على بيتي فور ناجح، كيف تحافظوا على رسمة البيتي فور وما يسيح عندكم بالفرن، وكيف تطالعوا قوام البيتي فور متماسك وبنفس الوقت بيدوب بالتم. تابعوا الفيديو للأخير لحتى تستفيدوا منه. إذا كنتوا لسه مو مشتركين بقناتي بتمنى أنكم تشتركوا فيها بالضغط على زر الاشتراك وتفعيل زر الجرس ليوصلكوا إشعار بكل فيديو جديد بنزله بالقناة. لحتى نحضر العجينة البيضاء بحتاج كوبين و3/4 الكوب طحين متعدد الاستخدامات منخول. أنا الكوب اللي بعير فيه قياسه 255 ملي، بعير فيه كل المكونات. ورح أحتاج 3 كوب من النشا، رح أحتاج رشة ملح، ورح أحتاج 200 جرام زبدة بحرارة الغرفة. طالعوها قبل بربع ساعة، اضغطوا عليها كيف طرية شايفين، ما بدها تكون لا باردة ولا سايحة. كوب سكر بودرة، استخدموا السكر اللي بيجي جاهز مطحون. 5 معالق كبيرة زيت نباتي. بيضة وصفار بيضتين، البيض بده يكون بحرارة الغرفة، استخدمت حجم كبير. وراح استخدم كمان معلقة صغيرة نكهة برتقال، ما بتحبوها استبدلوها بفانيلا. برش برتقالة وربع معلقة صغيرة خل أبيض. أول شي بدي أخفق الزبدة مع الزيت لحتى يختلطوا مع بعضهم. بعدين بدي أحط السكر البودرة، بحركهم وبشغل الخفاقة أول شي على سرعة بطيئة، بعدين بزيد السرعة وبستمر بالخفق تقريبا 5 دقايق لحتى أحصل على هذا القوام الكريمي والأبيض. ضروري جدا توصلوا لهاي المرحلة. بعدين راح أحط البيض، حطيت أول بيضة، الخل الأبيض، نكهة البرتقال وبرش البرتقال. بخفقهم لحتى تختفي البيضة، وبعدين بضيف صفار البيضتين. بستمر بالخفق لحتى يختلطوا منيح مع بعضهم. هلأ بدي أشيل الخفاقة وبدي أنخل النشا فوق الخليط. رشة ملح. الطحين ما رح أحط الكمية كلها، بخلي تقريبا معلقتين وبحركهم بالمعلقة. التحريك بالمعلقة كتير بيساعدكم إنكم تحددوا الكمية المناسبة من الطحين. أنا لقيت الخليط لسه محتاج طحين فأضفت بقية الكمية، استخدمتها يعني كلها. شوفوا كيف القوام بده يكون طري. هلأ هون ضروري جدا العجينة تكون باردة، اشتغلوا بمكان بارد. هلأ بدنا نجهز كيس الحلواني أو كيس الكريمة. بحط القمع هيك من طرف الكيس وبحدد من نص المسافة، بقص الكيس. هذا هو القمع اللي راح استخدمه أنا. هلأ بحط القمع بقلب الكيس، ولما تحطوه هيك شدوا القمع شوي لحتى يثبت بالكيس. هلأ لما تعبوا العجينة كمان ما تكتروا الكمية، حطوا كمية قليلة لحتى يسهل عليكم الشغل. بتاخدوا شوي من العجينة والباقي بترجعوهن على البراد. العجينة لازم تضل باردة. هلأ بدنا نطالع الهواء من الكيس، شايفين كيف ما كترت الكمية. هلأ بدنا نبدأ بتشكيل البيتي فور. أول شي رح أعمل هذا الشكل، بضغط وبعدين لفوق وبسحب. هلأ الصواني لما تخلصوها حطوها بالبراد تقريبا ربع ساعة أو لحتى تبدأ هيك تجمد شوي أو تتماسك معكم، بعدين بتحطوها بالفرن. وعملت كمان أنا هذا الشكل الثاني، أشكال كتير سهلة وأنا كتير بحب هاي الأشكال. بعدين بتشغلوا الفرن على درجة حرارة 170، بتحطوا الصينية بالرف الوسط، بتشغلوا الفرن بس من تحت. تقريبا هذا الشكل بياخد من 12 ل 15 دقيقة. شايفين كيف؟ هاي بس من تحت أنا حمرتهم، وأبدا ما صاحوا بالفرن لأنه نحن دخلناهم على البراد قبل الفرن. وهذا الشكل الثاني هذا بياخد تقريبا من 17 ل 20 دقيقة. هلأ بدنا نعمل العجينة البنية أو عجينة الشوكولا. هاي الأكواب المعيارية. بدي أعير فيها 3 أكواب طحين منخول، كوب سكر بودرة مطحون جاهز، 3 كوب من النشا، معلقتين كبار من الكاكاو الخام، ومعلقتين كبار من شوكولاتة الدهن أو نوتيلا اللي متوفر عندكم.
وبيضتين حجم كبير طبعا بحرارة الغرفة، و200 جرام زبدة كمان بطالعها قبل بربع ساعة، 3 معالق كبيرة زيت نباتي، ومعلقة صغيرة فانيلا، وربع معلقة صغيرة من الخل الأبيض. هلأ نفس الخطوات رح أعيدها مثل ما عملنا بالعجينة البيضة. بعمل هون بخفي أول شي الزبدة مع الزيت، بعدين بدي أحط السكر البودرة، وبضل عم بخفق لحتى أحصل على قوام كريمي ولونه أبيض. بعدين بضيف بيضة ورا بيضة، بحط الخل وبحط الفانيلا وبخفق لحتى تختفي البيضة. بعدين هاي البيضة التانية والشوكولا، وبخفق. بعدين هلأ خلص خلصت من الخفاقة، بنخل النشا والكاكاو، بحركهم. بعدين بضيف الطحين، بخلي شوي يعني تقريبا 3 معالق، رشة ملح، وبحركهم بالمعلقة. هيك بقلبهم تقليب. هلأ لقيت العجينة محتاجة طحين فأضفت كل الكمية، يعني أنا هون استخدمت 3 أكواب من الطحين. شايفين كيف العجينة طرية وباردة؟ نفس الشي رح استخدم هذا القمع نفسه اللي استخدمته بالعجينة البيضة، ورح أعمل نفس الأشكال. حتى الصواني ضروري تحطوها بالبراد قبل ما تحطوها بالفرن لحتى تحافظوا على الرسمة. خلصنا هيك نحن كل الكمية. هلأ بدنا نحشي البيتي فور ونزينه. استخدمت أنا بندق محمص مجروش، فستق حلبي، الجوز الهند، وشوكولا أو فارماسيلو بنكهة الشوكولا. طبعا التزيين على حسب الرغبة، انتو شو بتحبوا زينه. وفارماسيلو أبيض وفارماسيلو ملون. وللتغطية رح أحط شوكولا جالكسي، شوكولا حليب مذوبة بحمام مي، وشوكولا بيضة، وشوكولا دهن للحشو. وهي البيتي فور الفانيلا وبيتي فور الشوكولا أو بيتي فور الأبيض. هلأ رح أحشي حبة بيتي فور، بحط بالنص شوية شوكولا، وبعدين بحط عليها طبقة وقطعة تانية نفس الحجم، بضغطها شوي ليلزقوا ببعض، وبغطسها بشوكولا بنية، وبتخلص من الشوكولا الزايدة، وبغطسها هون بالفستق، بالبندق، بالجوز، بالفرمسلو اللي انتو بتحبوه. وكلهم بحشيهم بنفس الطريقة. هلأ بالنسبة لهاي الشكل الوردة أنا حطيت بس بالنص هون على الشوكولا بيضة، وبعدين رشيت عليها الفرمسلو الملون رح يلزق بالشوكولا. ونفس الشي هاي الوردة البنية حطيت شوية شوكولا بنية، حطيت عليها هاي الفرمسلو البيضة، طلع شكلها كتير حلو. هاي بعد هون ما خلصت كل الكمية، شكلهم طلع أكتر من رائع وكتير مشهي، وطعمتهم عن جد كتير طيبة. إذا أنتوا اتبعتوا كل الخطوات اللي أنا عملتها والتفاصيل اللي حكيت لكم عنها، رح تاخدوا أنجح بيتي فور، ورح تعتمدوا هاي الوصفة. قوام حبة البيتي فور متماسك، وبنفس الوقت بدوب بالتم، شي عن جد بشهي. بتمنى أنها تكون وصفة اليوم عجبتكم. هاي كل اللي حبيت إني أصور لكم كل الكمية اللي طلعت عندي. إذا عجبكم الفيديو ولقيتوني إني بستاهل الدعم، لا تبخلوا علي باللايك والشير للفيديو. بشوفكم إن شاء الله بفيديو جديد. كل عام وأنتم بألف خير.